عليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة رقم 904 وعنوانها حركة أحمد بن نصر الخزاعي في خلافة الواثق عام 231. ونحن طبعا لازلنا في محور الجذور التاريخية للحديث الوضيع اللي هو ما منكم من كرم فليغيره. احنا تعرضنا لمحنة خلق القرآن واضطهاد الفقهاء وأهل الحديث واستمرار ذلك في عصر المعتصم بعد المأمون وتعرض ابن حنبل للضرب بسبب تصميمه على رأيه، وبعد ضربه واطلاق سراحه اعتزل أحمد بن حنبل وتولى الواثق سنة 227 وجدد اضطهاد أهل الحديث في خلق القرآن، فاختفى أحمد بن حنبل تماما طيلة خلافة الواثق، وبالتالي مشهد ابن حنبل محنة أحمد بن نصر الخزاعي الذي قتله الواثق وصلب جثته عام 231. وظل أحمد بن حنبل عن بعيد عن مسرح الأحداث لغاية لما توفى 241 بعد 10 سنوات من مقتل أحمد بن نصر الخزاعي. يعني ده كان فقيه سلبي جدا وجاهل جدا، والحاجات اللي اتكتبت يعني احنا اثبتنا ان الحاجات اللي كتبها كان كتبها ابنه مش هو. المهم الخليفة الواثق يعني واصل حكاية امتحان الأئمة والمؤذنين بخلق القرآن، وبعت منشور بهذا سنة 231، وكان من ضحاياه الفقيه من عين ابن حماد، وجيء به من مصر وامتنع عن القول بخلق القرآن فسجنه الواثق وظل في السجن مقادرا إلى أن مات عام 228. ومثله يوسف بن يحيى البويطي الذي حملوه لبعضهم مثقالا بالحديد أنه رفض القول بخلق القرآن وظل في السجن مات سنة 232. لكن المشكلة الكبيرة بقى هي في قتل أحمد بن نصر الخزاعي سنة 231، وتفاصيلها جت في تاريخ الطبري الجزء التاسع 135 39، وتاريخ بغداد الجزء الخامس 173 180، وبعد نقل عنهما ابن الجوزي وحط كلام فارغ كتير لأنه راجل كان كذاب في الجزء 11 165 إلى 170. الملخص من ده كله إيه؟ أحمد بن نصر يعني كان واحد من عيلة كبيرة، وحتى السويقة اللي كانت في بغداد كانت سويقة يعني تنتسب إلى جده، ومن خزاعة من قبيلة مشهورة، ولم يكن متميزا في الحديث لكن كان صاحب طموح وراجل معروف وفي صفات الزعامة. فعمل بقى حركة، عمل ما يعرف الآن بثورة، والثورة ديت يعني ذكرها الطبري تحت عنوان ذكر مقتل أحمد بن نصر الخزاعي على يد الواثق. يقول في هذه السنة تحرك بغداد في رفض عمرو بن عطاء فأخذوا على أحمد بن نصر الخزاعي البيع. يعني جماعة الناس من بغداد راحوا وبايعوا أحمد بن نصر على الثورة ضد العباسيين. وطبعا من التفاصيل نفهم بقى مكانة أحمد بن نصر، وجده مالك بن الهيثم أحد نقباء بن العباس زمان في الأول، وكانت مالك بن الهيثم كان أحد نقباء بن العباس، وسويقة نصر بغداد تنتسب إلى أبيه نصر واسمه أحمد بن نصر. وظلت حتى يعني سويقة نصر ديت موجودة حتى القرن السادس الهجري في عصر ابن الجوز عبد الرحمن بن الجوز. أهل الحديث بقى الموجودين مش كانت لهم مكانة ومش كانت لهم نفوذ لأن معظمهم الفقراء والعوام، لكن بقى كانوا يعني الناس بقى اللي هم الفقهاء الجدد اللي طالعين، يعني ما رأوا أحمد بن حنبل نفسه اعتزل وخاف وبتاع، فراحوا لواحد بقى صاحب شهرة وصاحب يعني مكانة بسبب قبيلته، فراذوا أحمد بن نصر ضد الدولة العباسية. وخاصة بقى جماعة بتوع أهل الحديث بقى الغلابة اللي زي يحيى بن معين وابن الدوري وابن خيثمة، واستمروا لمعارضة الرأي العباسيين في خلق القرآن، فأصبح صاحبنا أحمد بن نصر مع أنه مش يعرف حاجة لكن أصبح يعني خصما لمن يقول يعني بخلق القرآن. و أحمد بن نصر تتجرأ وشتم الخليفة الواثق عنه بين جماعة الناس ووصفه بالخنزير ورماه بالكفر، وشاع هذا في بغداد، وتجمع حول ابن نصر أهل الحديث يشجعونه على مواجهة الواثق
يقول الطبري: وحملوه على الحركة لإنكار القول بخلق القرآن وقصدوه ذلك دون غيره، لما كان لأبيه وجده في دولة بني العباس من الأثر، ولما كان له ببغداد، وأنه كان أحد من بايع له أهل الجانب الشرقي في بغداد على الأمر بالمعروف والسمع والطاعة سنة 200 سنة 201. و اجتمع عليه طبعا. ابن جوزي يقول ان تحرك ببغداد في اخر ايام الواثق، فاجتمع عليه خلق من الناس يامرون بالمعروف وينهون عن المنكر الى ان ملكوا بغداد. يعني مش عارفين الكلام ده صح ولا غلط. استولوا على بغداد وقت ان كان الواثق يقيم في مدينه سامره او سره امراه. وبدات بقى احمد بن نصر في الاستيلاء على بغداد يقودهم رجلان، يقال احدهما طالب في الجانب الغربي ويقال الاخر ابو هارون في الجانب الشرقي، وكانا موسرين اغنياء يعني. فبذل مالا وعزم على دخول بغداد في اخر ايام الواثق في شعبان سنه 231. ووصلت الاخبار الى رئيس الشرطه اسحاق بن ابراهيم، فاخذ جماعه منهم في احمد بن نصر وصاحباه طالب وابو هارون، وحملهم الى الخليفه الواثق في سمراء. واتعملت بقى محاكمه سريعه لاحمد ابن نصر الخزاعي. والمحاكمه بقى ايه؟ لم تتحدث عن حكايه الثوره اللي هو عاملها، وان هو حاول الاستيلاء على بغداد وجمع الناس والكلام ده. هي تركزت المحاكمه حول خلق القران، وسالوه: ما تقول في القران؟ هل هو كلام الله؟ فيقول هو قال هو كلام الله، فترى ربك يوم القيامه مش عارف ايه، كلام كله في هذا. وبعض الناس بقى حاول يتوسط، والواثق قال: ما أراه إلا مؤذنا بالكفر قائما بما يعتقدوه منه. ودعا الواثق بسيف بقى مشهور اسمه الصمصامة، وقال: إذا قمت إليه فلا يقومن أحد معي، فإني أحتسب خطايا إلى هذا الكافر الذي يعبد ربا لا نعبده ولا نعرفه بالصفة التي وصفه بها. يعني أنا هقتله احتسابا لأنه يعبد رب غير الرب اللي احنا بنعبده. ثم أمر بالنطع. النطع اللي هو يعني حاجة تنحط عشان خاطر الدم ما يقعش على السجادة يعني. فأجلس عليه ومقيد، وأمر بشد رأسي بحبل، وأمرهم أن يمدوه ومشي إليه حتى ضرب عنقه، وأمر بحمل رأسه إلى بغداد، فنصبت في الجانب الشرقي أياما وفي الجانب الغربي أياما، وتتبع رؤساء أصحابه فوضعوا في الحبوس. وظلت جثته موجودة، و يعني حظر يعني ضرب عليه فسطاط على الراس، على الجسد بتاعه اللي هو المصلوب فيه، وقيم عليه الحرس. وتقول ضرب مكتوب عليه بقى ورقة تقول: ضربة عنق أحمد بن نصر، ومكتوب عليها: هذا رأس أحمد بن نصر بن مالك، دعاه عبد الله الإمام هارون الواثق بالله أمير المؤمنين القول بخلق القرآن ونفي التشبيه، فأبى إلى المعاندة فعجله الله إلى ناره. حمق الخليفة الواثق في قتله ابن نصر وصلب جسده في مكان وتحليق رأسه في مكان آخر أدى إلى تحوله إلى رمز للنضال في أعين الثوار. والجماعة الحنابلة بقى، أو الجماعة اللي هم بدأ الحنابلة في الوقت ده كلهم بقى يعني ضد الدولة، وهم موجودين وسط الناس، ابتدوا بقى يختاروا منامات وقصص عن كرامات لرأس أحمد بن نصر، وخصوصا بقى في خلافة المتوكل الذي جاء بعد الخليفة الواثق، اللي هو جاء بعد أخيه الخليفة الواثق. وابن الجوزي ذكر هذه الحكايات في كتاب مناقب أحمد بن حنبل، وعملوا بقى إن النبي كان بيجي والنبي قال والنبي عمل إلى آخره. وبعدين أنزلوا رأسه وجمعوه بجسده ودفنوه سنة 237 في خلافة المتوكل. و يقول بقى الطبري في أحداث 237: وفي أمر المتوكل يوم الفطر بإنزال جثة أحمد بن نصر بن مالك الخزاعي ودفعه إلى أوليائه. وبعدين بقى تتعامل بقى إن يعني بقى لما توكل أمر دفع جثته دفع لما كان متوكل لما أفضل الله الخلافة نهى عن الجدال في القرآن وغيره من أفضل الكتب مش عارف إيه. يقول لك: اجتمع الغوغاء والرعاء إلى موضع تلك الخشبة وكثر وتكلموا. ف المهم أن أنزل
الجثة أو ما تبقى الجثة متوقع منها، ومنع بقى أن حد يتكلم ويعمل دوشة، اللي هو الخليفة المتوكل، وتم دفن جثة ابن نصر. و يعني انتهى الموضوع. لكن كان بقى العصر اللي جاي كله مع الحنابلة بسبب المتوكل نفسه. المتوكل نفسه ده راجل مصيبة كبيرة جدا. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم نظرة قرآن في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.